Melody. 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 أصدقائي ب group نتعلم عزف الأورج. اليوم عندي شرح عن مقام الكرد، مقام جميل. أنا راح أبدأ سلسلة المقامات. أنا بديت من مقام الكرد لأن مقام جميل وسهل، وبأكثر الأغاني الموجودة به، يعني هي حاليا هسه الموجودة مقام الكرد، ومقام رومانسي جميل شبابي. أنا أكو أغاني موجودة حطيتها أسفل الفيديو، راح تشوفونها وتقدر تتعلم عليها. نبلش، نبدأ من كرد الدو. انتبه للصبع وين يصعد وين ينزل. Okay، هذا هو كرد الدو. يعني مثل ما شفنا الخريطة مالته، هذه هي الخريطة، عليه هواي أغاني موجودة أسفل الفيديو تقدر تشوفها. مثلا anyway، هسه ننتقل الى كرد الري. شوف شلون يصعد. كرد المي. المي شوية سهل لأن راح يمشي على كله بيض لحد المي. نبدأ من المي. هذا كرد المي. نبدأ إلى كرد الفاء. كرد الفاء يبدأ من الفاء ويصعد على كل السود. انتبه حبيبي. يرجع للفاء، عفوا. عفوا، رجعت مرة ثانية، قطعت ردة الجهال الأطفال. كرد الفاء مثل ما قلنا يصعد من الفاء وعلى كل السود. هذا هو كرد الفاء. هسه نجي الكرد الصول. كرد الصول كرد جميل، يعني نسوي عليه تقاسيم تفيدك. كرد الصول كلش حلو. صول، مفتاح صول، صول نصعد ذني. الكرد الله اكثر الاغاني الشبابية حاليا السريعة على كرد الله، يعني اكثرها العراقية اقصد. كرد الله يبدأ من الله، نصعد فقط هذا. كرد السي، السي ايضا يصعد فقط على واحد. نبدأ من السي. هذا وكرد السي، وان شاء الله استفاديتوا مني. احفظهن كلهن المقامات، يعني احفظهن كلهن الدرجات، وعلى اي درجة انت تشوفك مخلي لك اغاني اسفل الفيديو تقدر تشوفهن، تقدر تراجعهن وعلى كيفك اعزف اللي الشي تحبه، وان شاء الله اكون موفق. شكرا جزيلا، اخوكم زيد.